حكم قضائي جديد بيهز سياسة تجميد ملفات المهاجرين داخل USCIS، لكن هل له علاقة بالهجرة العشوائية ولا ملهوش؟ مساء الخير عليكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. في بداية الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وكومنت للفيديو واشتراك للقناة عشان توصل لك اكبر عدد من فرص الغلابة. ما تنساش تتابع صفحتنا على الفيسبوك فرص الغلابة، ولو انت اول مرة تشوفنا تابع معانا وان شاء الله ربنا يكرمك بسفرية وتطلع من بلدك. مش هطول عليكم اكتر من كده، يلا بينا ندخل في الشرح على طول. امبارح بتاريخ 24 أغسطس 2026 صدر حكم مهم جدا من المحكمة الفيدرالية في شمال كاليفورنيا في قضية ريد ايجل لو LC ضد إدلو، والحكم مش مجرد كلام أو توصية. المحكمة هنا اعتمدت الدعوة كدعوة جماعية وأصدرت أمرا قضائيا أوليا ضد سياسة تجميد ملفات الهجرة التابعة لUSCIS. طيب الحكم بيقول ايه؟ القصة بدأت عندما أصدرت USCIS مذكرتين في ديسمبر 2025 ويناير 2026، ونتيجتها كانت تجميد أو وقف البت في طلبات الهجرة لأشخاص من دول اعتبرتها الإدارة عالية الخطورة. المحكمة هنا أوضحت أن طلبات هؤلاء الأشخاص فضلت متوقفة بناء على جنسيتهم وليس بسبب مشكلة فردية في كل ملف. والأهم أن المحكمة رفضت استمرار وضع الملفات دي خارج طابور المعالجة الطبيعي، ولكنها أصدرت أمرا بإعادة طلبات أفراد الفئة المشمولة لطابور المعالجة الطبيعي لدى USCIS. مين اللي الحكم يخصهم؟ الحكم بيشمل فئة محددة من الأشخاص اللي بيحملوا جنسية أو أصلا من إحدى دول 39 دولة مشمولا بالإعلانات الرسمية المذكورة كانت في الحكم أو من السلطة الفلسطينية، والناس دي كان ليهم طلب هجرة قائم أمام USCIS، وكمان يكون الطلب ده تحديدا خاضعا لسياسة التجميد اللي أصدرتها USCIS في ديسمبر 2025 أو يناير 26، واللي لحد النهاردة ما صدرش فيه قرار نهائي وقت اعتماد الفئة دي. يعني ببساطة الحكم بيستهدف ملفات موجودة داخل USCIS ومتأثرة بسياسة التجميد، والكلام ده للناس اللي من 39 دولة داخل أمريكا، وده بشرى يعتبر في حد ذاتها بتدي امل للناس اللي بره امريكا ان ممكن يتشال من عليهم حظر 39 دولة، لان لسه في قضايا تاني مرفوعة برضه ضد سياسات الحكومة وسياسات الحظر اللي واخداها والتعليقات اللي واخداها ضد الدول ايا كانت ال75 دولة اللي تشال وال39 دولة اللي تشال من جوه امريكا بس. وبكده يكون فاضل معانا التعليق الأمني اللي موجود على مستوى العالم كله، وكمان تعليق 39 دولة للي خارج الولايات المتحدة. وهنا هنقول النقطة المهمة جدا بخصوص الهجرة العشوائية. الحكم ما بيلغيش الهجرة العشوائية ولا بيؤمر وزارة الخارجية بفتح ملفات الهجرة العشوائية، ولا بيقول ان جميع الفائزين في لوتري 2026 او اللي هيقدموا على لوتري 2027 اصبحوا مشمولين بالحكم. ليه الكلام ده؟ لان الهجرة العشوائية بالنسبة لمن تتم اجراءاتهم من خارج الولايات المتحدة تمر اساسا من خلال وزارة الخارجية اول حاجة والسفارات والقنصليات الامريكية. اما الحكم ده فهو ضد USCIS بس، والقضية نفسها بتتعلق بسياسات USCIS اللي جمدت طلبات الهجرة والمنافع الموجودة أمام USCIS. لكن هل يمكن أن يكون له تأثير غير مباشر على بعض أصحاب فائزين لوتري 2026 وموجودين خارج الولايات المتحدة؟ أيوة، وهنا لازم نفرق إذا كان في شخص فايز بلوتري 2026 موجود داخل الولايات المتحدة وبيعالج موضوعه من خلال USCIS وعنده طلب بيقع ضمن الفئة اللي حددها الحكم، فقد تكون هناك أهمية للحكم بالنسبة لملف. لكن الفايز في لوتري 2026 والموجود خارج الولايات المتحدة واللي مستني مقابلته في السفارة لا يصبح تلقائيا مستفيدا من هذا الحكم. لذلك ما ينفعش نقول ان الحكم ده هيعيد مقابلات اللوتري، او الحكم ده هيجبر السفارات على جدولة الفائزين، او الحكم ده هيلغي تجميد الهجرة العشوائية. الحكم
الحكم ما بيقولش كده، الحكم طالع للناس اللي عندها ملفات في USCIS وداخل الولايات المتحدة. ولكن نقدر نقول ليه الحكم ده مهم جدا سياسيا وهجريا؟ لان المحكمة ما اكتفتش بقول ان هناك تأخير فرديا، المحكمة اعتبرت ان القضية تتعلق بسياسة موحدة، وضعت مجموعة كاملة من الاشخاص خارج مسار المعالجة، واشارت الى ان محاكم اخرى سبق ان وجدت ان مذكرات USCIS غير قانونية، وانها بتعاني من مشكلة في كونها تعسفية وغير قائمة على اتخاذ قرار اداري مبرر. والأخطر بالنسبة للحكومة إن المحكمة قالت هناك احتمالا قويا لنجاح المدعين في القضية، ثم منحت الأمر القضائي الأول. وفي النهاية كان توجيه المحكمة واضح، يجب أن يعالج طلبات أفراد الفئة بطريقة طبيعية بدل إبقائها متجمدة بسبب سياسات USCIS اللي مطعون عليها. الخلاصة، الحكم ده انتصار مهم للمهاجرين المتضررين من تجميد USCIS لملفاتهم كل، لكن بالنسبة لفئة المهاجرين وما زالوا خارج الولايات المتحدة الحكم مهم ومبشر من ناحية مواجهة سياسات التجميد القائمة على الجنسية، لكنه ليس حكما بإلغاء سياسة الهجرة العشوائية، وليس حكما بإجبار السفارات على إجراء مقابلات دايفرستي فيزا ألا وهي اللوتري، وليس حكما صادرا ضد وزارة الخارجية. وبالتالي لو انت فايز لوتري 2026 او منتظر لوتري 2027 ما ينفعش تعتبر نفسك مشمولا بالحكم لمجرد انك انت من احدى الدول المذكورة. العبرة هنا بالسؤال، لو انت عندك طلب هجرة قايم قدام USCIS والطلب ده تحديدا خاضع للتجميد اللي بتتكلم عنه المحكمة وداخل امريكا، هو ده اللي لازم تدور عليه، لان الحكم هنا بيشملك انت. فدي تعتبر بداية مبشرة وحكم مبشر للناس اللي من ضمن الدول 39 دولة المحظورين زي اليمن والسودان والسلطنة الفلسطينية وغيرهم من باقي الدول العربية اللي اتصنفوا انهم ذات خطورة عالية. ان شاء الله في اخبار حلوة جديدة هتيجي قريب باذن الله. كل اللي عليكم يفضل عندك الامل موجود، المسألة مجرد مسألة وقت مش اكتر، لسه في قضايا تاني هتبان خلال الايام اللي جاية الاحكام بتاعتها، لانها ضد سياسات الادارة الحالية في قصة التعليق والحظر وعدم اصدار التأشيرات. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو الخاص بينا. ما تنساش في نهاية الفيديو تعمل لايك وشير واشتراك للقناة وكومنت على الفيديو ده عشان توصل لأكبر عدد من الناس. فرص الغلابة. سلام.